Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Cette recette c'est en français et en arabe. Salam alaikum, كي دايرين لاباس عليكم بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير وبصحة جيدة يا ربي امين. Première chose c'est bon Ramadan. اول حاجه رمضان كريم. هنا غادي نعطيكم واحد لا غوسيت ديال لي كريب اللي كنعرفوا كاع كاملين كيعشقوهم الصغار وكبار. هنا لي كريب تقريبا غادي نحتاجوهم في رمضان، كنبغونصيبوهم لوليداتنا وكنبغونصيبوهم حتى حنايا كنتشهاوهم. لي كريب كيصدقوا من اول كريب بالنسبه للناس اللي ما كيصدقوش لهم لي كريب، وبطريقه بسيطه وبمقادير بسيطه وموجوده في كل دار. هنا غنخليكم مع طريقه التحضير ومع المقادير، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش بارطاجيو مع الناس اللي عزاز عليكم، وما تنساوش بيان سور ابوني او جيم باش يبقى يوصلكم الجديد. Alors, première chose, on va tamiser la farine 250 grammes. اول حاجه هنا غادي نغربل 250 غرام ديال الفورس. et je vais mettre un peu de sel وغادي نزيد شويه ديال الملح et 2 cuillères à sucre blanc وغادي نزيد 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. moi j'ai mis ici à peu près 2,5. هنا درت تقريبا انا 2.5. et je vais rajouter un sachet de sucre vanille. هنا غادي نزيد ساشيه ديال سكر الفاني et je vais rajouter 4 œufs وغادي نزيد 4 ديال البيضات. et je vais commencer à battre et ajouter le lait tout doucement. 500 ml du lait. هنا غادي نخلط البيض بشويه وفي نفس الوقت غادي نزيد نصف لتر ديال الحليب. et là il ne reste que le beurre. le beurre c'est 50 grammes de beurre fondu. هنا بقى ليا غير الزبده دايبه. بالنسبه للزبده غنحتاجو 50 غرام ديال الزبده دايبه وغادي نخلطو كلشي بالخلاط اليدوي. هنا كيف ما كتشوفوا معايا لاباط كتجي خفيفه بقاش مازال غادي نخليوها ترتاح شويه. Là, on va laisser la pâte reposer à peu près 20 minutes. هنا غادي نغطي العجينه ديالنا وغادي نخليوها ترتاح تقريبا 20 دقيقه. s'il y a des grumeaux, passez la pâte au passoire chinois. هنا الا كانوا عندكم دوك الحبيبات ديال الفرص ندوزو ما فيها باس ندوزو العجينه في الصفاي باش هكا تجينا العجينه 100% ما فيهاش دوك الحبيبات. هنا من بعد ما غطيتها غادي نخليها ترتاح عندي هنا غير في الكوزينه، ومن بعد نتلاقاو باش نوريكم ملي غادي طيبو كيفاش غيجي الشكل ديالو من النهائي ان شاء الله. et là voilà la pâte. moi ici je l'ai passé au passoire chinois comme ça c'est sûr il y a pas des grumeaux. هنا من بعد ما ارتحت لي العجينه ديالي دوزتها في الصفاي هكا سور ما يكونوش فيها دوك الحبيبات ديال الفورس. si la pâte est trop épaisse rajoutez un peu d'eau si besoin. هنا العجينه الا جاتكم شويه ثقيله تقدروا تزيدوا فيها شويه ديال الماء. là j'ai chauffé ma poêle anti-adhésif et j'ai versé 2 louches. ça dépend la poêle parce que ici moi j'ai une grande. هنا من بعد ما سخنت المقله ديالي اللي ما كتلصقش درت فيها 2 ديال المغارف ديال لاباط. الا كانت عندكم مقله صغيره غادي تحتاجوا تقريبا غير مغرف ولا نص وحده. et j'ai fait un mouvement de rotation pour répartir la pâte sur toute la surface. هنا كيف ما كتشوفوا معايا دورت العجينه على المقله كامله باش تجينا العجينه مقاده. Je vais laisser cuire environ 2 minutes. غادي نخليوها طيب تقريبا 1-2 ديال الدقائق.
Et puis je vais retourner et je vais laisser dorer de l'autre côté à peu près 1 minute. وغادي نقلبها ونخليها تحمر من الجهه الاخرى تقريبا 1 دقيقه. Et là, c'est la même chose. Je vais mettre 2 louches de pâte sur la poêle, mais cette fois c'est avec un bâton de crêpe. C'est mieux aussi et c'est plus facile. هاد المرة غادي ندير نفس الطريقة بالمغرف ديال لاباط، مي هاد المرة غادي ندير هاد لو باتون ديال لاباط ديال لي كريب، كيجي ساهل وكيسهل لنا بان لاباط كتمشي نيشان في المقله وكتجي لي كريب كيجيو زوينين. واللي ما عندوش هاد لو باتون ولا هاد العويد باش كنديروا لي كريب ماشي مشكل، يقدر يستعمل لي كريب نورمال عادي في المقله كيف ما وريتكم في الطريقه الاولى. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا لي كريب من بعد ما وجدوا كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين. بالنسبه للناس اللي ما كيصدقش ليهم لي كريب كونوا متاكدين هاد لي كريب غادي يصدقوا لكم 100%. كنتمنى ان شاء الله تكون لا غوسيت ديالي عجبتكم، وعلى بروشين ان شاء الله ومع فيديو اخر جديد.